الله من علم ضواهز ذا الكون، وهد كم من حصن ما كنا ركونه. العلم ذي جانا مأكد ومضمون، وهل كم من رجل دمعت عيونه. بالهون يا الأقدار تكفين بالهون، بالهون لا تخفين من يفقدونه. خذت حميد الور والحال مغبون، غبني عليها الكاف وغبني غبونه. مرثية من كلمات إبراهيم بن سالم العقيلي، وهي رثاء في الفقيد المرحوم حميد بن سالم الور العقيلي رحمة الله تغشاه. أداء طلال القاضي. الله من علم ضواهز ذا الكون، وهدي كم من حصن ما كنا ركونه. العلم ذي جانا مأكد ومضمون، وهل كم من رجل دمعت عيونه. بالهون يا الأقدار تكفين بالهون، بالهون لا تخفين من يفقدونه. خطي حميد الور والحال مغبون، غبني عليها الكاف وغبني غبونه. انعك يا ابن الور والناس ينعون، من وجع للقلب زادت حزونه. تعلون في بو سالم الجد تعلون، والله ويعلى كل من يعرفونه. مصدوم ما صدقت ان قده مدفون، ما ودنا في العمر ذا يدفنونه. حنين قلبي حنها كل مسجون، يحنها من خوف لا يعدمونه. وحن من فرقاك والقلب محزون، لكن طلبت الله صبر ومعونه. يالله يا اللي ما سواك انت يدعون، خلقك ولا الا انت يطلبونه. يالله يا اللي ما سواك انت يدعون، خلقك ولا الا انت يطلبونه. تجعلها في الجنة مع حور الأعين، في قصر ما حد غيرهم يسكنونه. الله من علم ضواهز ذا الكون، وهدي كم من حصن ما كنا ركونه. العلم ذي جانا مأكد ومضمون، وهل كم من رجل دمعت عيونه. بالهون يا الأقدار تكفين بالهون، بالهون لا تخفين من يفقدونه. خطي حميد الور والحال مغبون، غبني عليها الكاف وغبني غبونه. انعك يا ابن الور والناس ينعون، من وجع للقلب زادت حزونه. تعلون في بو سالم الجد تعلون، والله ويعلى كل من يعرفونه. مصدوم ما صدقت ان قده مدفون، ما ودنا في العمر ذا يدفنونه. حنين قلبي حنها كل مسجون، يحنها من خوف لا يعدمونه. وحن من فرقاك والقلب محزون، لكن طلبت الله صبر ومعونه. يالله يا اللي ما سواك انت يدعون، خلقك ولا الا انت يطلبونه. يالله يا اللي ما سواك انت يدعون، خلقك ولا الا انت يطلبونه. تجعلها في الجنة مع حور الأعين، في قصر ما حد غيرهم يسكنونه. تجعلها في الجنة مع حور الأعين، في قصر ما حد.